الراجل العراقي من يصوم عينه تصير بقصته، اول شيء يريد يفطر على السريع حتى يشرب الجكاره والشاي. فمال انت قاعدة تسولفين ويا الحبايب وقاضيه لازم التليفون، لو نايمة خوش، لو طالعه وتجين قبل ساعة، هاي ما مقبولة. جوجو عوف ال live، سوي الفطور لا يطبنك الرجال ويدزلش لهلك. خوش؟ اي خوش. رجال من يصوم وين عينه تصير؟ بحافره، لين هسه هو جاي يرجف على الجكاره واستكان الشاي. زين من يقول الله اكبر وانت لا الشوربة ولا الطبق الرئيسي ولا هاي، يعني شنو موقفه حيكون؟ لو مو يحبك لو يعبدك عباده، همين راح يطبلك ويدزلك لهلك. فجوجو عوف ال live وانتبهي للطعام، حضر على الاقل الطبق الرئيسي، مو شرط الشوربة. بارحه شربنا شوربة، اليوم هم نشرب؟ هي بس اول 10 ايام، بعدين تلغي. يعني شلون هسه اسوي شوربة هم وعدس وحمس وبالخلاط وبصل وحمس، اي وبعدين.